اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. اطلب العلم، علمك طلب، ولا تكسلها وهسنين، علمك برشدي سهك وهسنين، فما أبعد الخير، خيرك محاكفك أن بدنيسي على أهل الكسل. ذلك أهل الكسل كي وهسدوا ذلك أن ذلك لهين وحبر شدا يضاع هذا كو حسن يو خير كقدم كو خير كما كفوا عن بدريسي ويكفوا جهين دخل وهي وهسي يا كسل خير لقوم جارو يا علم لقوم جاره علم يا كود دال وهسي أنا إسكناف. أطلب العلم، علم يا طلب، اجتهد في تحصيل العلم وطلبه، ولا تكسلها وهسنن، إلا تسأمها النوغنوها عجز أيها طالب عن الاشتغال به علمك إن أرسكو شغلسو هكا النوغنو هكا دالي، لأن آفة الكسل وسآمة قبيحة شنيعة. وهسي آفديس ووحن ووحن وي، فما أبعد الخير، خيرك محاكا فقام بس إنسيه، فما أبعد الخير، أي شيء بأبعد كفوا عن بنيسي الخير، خيرك على أهل الكسل. دتك أهل الكسل كي وهسد، دتك كس يعني وهسد خير مجارا وي علم جمر كبرشدي سكود دال يعني أوقات كي يصير دبكة يمر كعلم جبرنا نيسنا يعني دبكة يصير نادو أوقات كي يصير توي لأن قفك عن يعني عن دباته أوقات كي يصير نبل مجاره. العلم نور فلا تهمل مجالسه، واعمل جميلا يرى، فالفضل في العمل، لا ترقد الليل ما في النوم فائدة، لا تكسلن ترى الحرمان في الكسل. رسول شاعر العلم نور، علم هو نور، فلا تهمل مجالسه، مجالستي سهل ضيعن علمك، مجالستي سهل ضيعن كنت ذا انت نوش هاي إن هذا وقتك على وقتك من دحيل أقول علمي فردوا علمي برشدي سادة أتكون دلاشة. وعمل عمل فالجميل عمل وناكس السماء كاسو يرى الأركي عمل كوناكس في عنا كود دلال، فالفضل فضل يقول في العمل يبقى هذا هذا لو حلا يسكون ضعف يو وعمل كويه وعمل ك وعلم بوحه وكوه هنونين يو واسد هذا علم عمل كوجود الله إذا ما وجود دلال الله. لا ترقد الليل هبينك هاسك جيفن هبينك ورنا هردن ما في النوم هردة فائدة فائدة مهان هردة فائدة مال حبا كاكس ونقن ما يهدا الوقت نير هردة. لا تكسلن هوا حسنن وهوا حسنن ترى الحرمان وحد أركيسا حرمانك وخيرك ولغا هو جي قفك في الكسل وحسيق إنو أهادي وحسيق أمبو كجرا يعني خيرك ولغا هو جيوه مركها وهسن إن علمك كود دال خيرك برشدي سكود دال مركا أطلب العلم مشيخ لي وأمره أمر كان ووجوب إليه لأن علمك برشدي سوى واجب ويطلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة والنبي عليه الصلاة علمك برشدي سوى يطلب كيسو قفك سوى مسلمة يقورك سوى مسلمة واجب وكوية علماء قاروا حيكو حصيدا وحيليه وعلم توحيد علم أحوال القلب وعلم الشريعة صدع ذا وعلم واجب كفرض عين كقول نغني.